هذا هو السوق ديال الغلم ديال الرشيديه. خليكم مع الفيديو او دخلوا معنا نشوفوا بشحال وصلات الغلم، اللهم بارك. خارج السوق الاخوان، هذا بشحال خديته الشريف؟ 39. 39,000 ريال، 2000 درهم قل 50. الله يسخر لك اخويا، انتم تبارك الله، الله يسخر له، الله يسخر لك مولاي. هذا السيد هذا لك 50,000، والله حتى ظرفيه، قسما بالله العلي العظيم ظرفيه، ومشى لك 50,000. دير ال live ديالك الا بغيتي تصور، ما بغيتيش الله يهنيك. ومشى. نعجة والده خروفه خروفه، 2500 درهم. لا حول ولا قوة بالله العلي. السلام عليكم ورحمة الله الإخوة، لاباس عليكم؟ صحيحة بخير. اليوم الحد 6 في شهر 4 2025. اليوم رحنا في سوق مدينة الرشيدية، غادي نشوفوا تبارك الله شحال وصل الغلم. هذه مدة الإخوان ما صورناش الغلم، خليكم مع الفيديو. تحياتي لكم، ما تنسوناش like جزاكم الله خيرا، ما تنسوناش like جزاكم الله خيرا. غادي نسولهم الاخوان على الخرفان. المهم خليكم معنا وتحياتي لكم. هي هذا. هذاك الكبير سيدي راه ب 60 عليا. هذا. إيه، هذا 6. هذا الاخوان 3000 درهم، اللهم بارك، تبارك الله. هذا قبل ما يلغيو العيد بشحال كان هذا؟ هذا كيقدر يجيب 130 140. 140,000. دابا شحال؟ دابا راه ب 60. دابا ب 60,000 ريال. شوفوا تبارك الله، عطاوه 3000. تبارك الله راه الرخا كاين. هذا بشحال هذا؟ الخروف الكبير رخيص. هذا بشحال؟ هذا مشري ب 46. 46 باش شاريه 3300. ايوا دوي معانا. 46000 46000. عطينا الراي ديالك في السوق. 46000 باش نشري هذا. عطينا الراي ديالك في السوق. وراه رخيص الخروف الكبير، رخيص ما كاينش كاع اللي يشري. شنو هو اللي غالي؟ القزال دابا او تما غالي، هذا غير الكسيبه، هذاك اللي والدي، هذوك اللي والدين اللي غاليين شويه، هذوك اللي غاليين شويه، غير شويه ماشي بزاف. لا ولا خصنا. إيوا. هذا العام الا ما داروش الناس الكسيبه ما عمرو يديروها، واعقل على هذا الكلام. هذا العام الا ما داروش الناس الكسيبه راه صافي راه عليهم. تبارك الله اللي بغى يكسب والربيع موجود، شتو كل شتو الجبل. تبارك الله يا ربي. هو اسمح لي نسد هذا. الربيع موجود. موجود الخير. 50 2700 درهم. باش تباع راه. هذا الاخوان. تباع من نهار الخميس اللي ما غاديش. هذا قبل ما يلغيو العيد كان واصل 4500. تبارك الله هذا كل ماشي. هذا ب 90,000 ريال تبارك الله. دابا النص بالنص بيني وبينك، هذا خاصو غير 26,000 هذا خصو ريال. يبقى مع الشيا، هذا يكون الزريعه. هذا شوف، هذا هذا والله العظيم شوف. شوف تبارك الله شوف. هذا في 2019 انا خديته ب 26,000. شوف تبارك الله الربح تبارك الله. وهذا بشحال هذا؟ هذا 46 قلت لك. هذا هذا راه في 40 خلاه 2000. هادو ب 2000 درهم اخويا. 30. ها. هذا تباع. هذا بشحال مشى هذا؟ هذا الصغير. 25000. 25 الاخوان، هانتوما شوفوا 1250 هي 20 وحده. درهم. هادو خروفات. ايه. هادو حوليات 2000 درهم بجوجهم، يعني 1000 40000 بجوج. درهم بجوجهم. تبارك الله. هانتوما الله. هما ماشي الكسيبه هادو تبارك الله، ماشي هادو خصهم منك الكسيبه. ها. ديك كسب هادو الله يعطيك الرضا. شحال هادو؟ راهم في 20 20. ما تذبحهمش، ديهم كسبهم. انا نطلق عليهم الخروف الا بغيتي. شحال هاد الخروفات عليه؟ راهم في 20000 الواحد. 20 تبارك الله. الرخا يخلع. الله يسخر لك اود ايوا خالد. هذا الحمد لله، الله يجيب الشتاء. واصلين هادو راني نصور الله يرحم والديك بشحال باش يعرفوا الناس. انا جايبو غير من البعيد مازال ما ايه بشحال كاع ال maximum كاع بغيتي تبيع ليا شي جديد؟ هذا بشحال واصل هذا دابا الا بغيتي تبيع ليا هذا؟ هذا هي ديال الشيا ديالك ماشي بيع وشري انت. هذا بشحال بغيت نشري من عندك؟ انا ما عطاوني اش نقول لك. نعطيك فيه 5000. شحال؟ شويه غالي العنف دابا باش كتشري. ياك دابا الربيع موجود اش من علف؟ راه كبير قبل الربيع. واخا هذا بشحال دابا؟ انا ما عطاونيش انا ما ايه ولكن انا بغيت نشري عندك بشحال؟ قدر له انت. انا عطيتك 5000. دير شويه. نزيدك 6000 ريال. انا ياك هي ديال راه هو اللي مزيان عليهم كاع. وبشحال كاع؟ يا ودي اش نقول لك. اه ولكن بشحال البيع انا بغيت نشري عندك؟ ما عطاونيش. عنديش باش نقول لك انا شحال باغي ندير. داكشي على حساب. بالنسبة للخروفات الاخوان، هاد السبعة هادو راه ما بغاش هو دابا، راه حشم. راكم عارفين هاد الناس هادو هنا شوية تيحشموا، والله الله اعلم، ماشي بحال المدينة تيقول لك اودي صورني مع الخير ديالي. المهم هاد الخروفات هادو راهم قاطعهم ب 1250 درهم. هانتوما هاد السلعة هادي، عطيونا الراي ديالكم، واش هادشي مازال غالي؟ حيت الخروفه شوية دايرة الثمن 1250 درهم. هادو كاع هاد الحميريه مع هاد البيضة هادي وهاد السلعة هادي 1250، 25000 ريال. نسأل الله بارك. وصل هذا. ما عرفتش، ما عمري شفت انا في السوق. ها؟ ما جبتش في السوق انا يوم من رمضان كامل ما جيتش. ايه، شحال دابا البيع هذا؟ ما عرفتش على الله. شحال عطاوك فيه؟ 26300 درهم. 1300. شنو في السن ديالو؟ على سنة الحليب. سنة الحليب. وشحال اخر ثمن البيع؟ عطينا واحد 30 مليون. 1500 اللي بغا فيه 1500. ها انتم اللهم بارك. 1500 ماشي بزاف عليه؟ ما عرفناش. ها؟ ما عرفناش شكون اللي بزاف دروك اللي ما بزاف. يا انتم الاخوان 1500. هذا هو، شوف هذا بيني وبينك الجهد ديالو 20000 ريال، ها ولا اكثر. دابا راه مشى. الا بغيتي الامور تقاد ولا ربي يسرها والامور تمشي، هذا راه الجهد ديالو 20 ولا لا الحاج، ياك؟ هو الموكل اللي ما غير هو اللي دابا راه الربيع موجود تبارك الله. كنديرش حنا على الماكلة، على المشرا. صافي. على المشرا. انت غير شاريه. على المشرا باش. نعم الاخوان، ها انتم سمعتوا على عينكم، الله يسخر له ويسخر جميع امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلعة الاخوان هادو راه عطاوه 2500 درهم، 2500. هاد السلعة كاع اللي هي كبيرة عطاوهم 2500. اشنو بان لكم في الثمن؟ ها انتم اللهم بارك، 2500 لهاد السلعة هادي تبارك الله. الحولي قداش اللهم بارك. هادو ديال 4500 درهم، دابا عطاوه 2500. اخوان بالنسبة لهذا السوق هذا راه تتلقى مشاكل والله العظيم. انا مخير تيقول لك خويا ما تصورنيش، ما تصورش الخرفان، ما عطاونيش، والغاو العيد وهذا الشيء ناقص وما بعنا والو وبعد. والله الا تتلقى تتفوت على 15 لواحد، واحد اللي تيقول لك صورني. لا اله الا الله وصافي. 44. هادو 44 بجوج خروفات عطاوها 44، 22 الوحدة. هادي عطاوها 16000 ريال، 800 16000. المهم 800 درهم اخوس. هانتوما اللهم بارك. وشحال البيع؟ 24200 درهم. الخروفه شوية شادة الثمن، الخروفه شوية 1200 درهم اللي بغا في الخروفه، الله يسخر ليه. هاد الخريف باغي فيه 1200 درهم، هذا 1200. هاد الخريف الصغير 24000 ريال اللي بغا فيه. هانتوما الله يسخر ليه. ها 2200، 2100. وشحال البيع؟ باغي فيه 2500 درهم هذا الخروف هذا 2500. اسيدي الله يجيب الرزق والله يسخر لك. تحياتي لك. 60000. هذه ولد جدي وجديه. جدي وجديه مرسيانه، هذه مرسيانه. مرسيانه بصح؟ مرسيانه مزوره هذه. مرسيانه الاولاد مرسيانه. ولادها هي حره d'origine. هي حره. 3000 درهم اللي بغيتيها. هي هادشي اللي كان. ضارة. الله اعلم. والسن ديالها شنو؟ رباعية. رباعية. 60000 ريال اللي بغا فيها. انتم الله يسخر لك اخويا، الله يسخر لك. شحال هذا البيع الحاج؟ شحال البيع؟ ها؟ ايه شحال عطاك السيد؟ واش عطاوك شي؟ ها؟ عطاه 1700 درهم، 1700 اللي عطاوه. والله 138. ها؟ 1700 اللي عطاوه وزادوا السيد 4000. شحال قلت له؟ 70 بزاف. اش عطيتوها مولاي؟ هاد الجدي هذا عطاوه 17000 ريال وباغي فيه 1000 درهم، 1000 درهم اللي باغي فيه. انتم تبارك الله سمين تبارك الله. اسيدي الله يسخر لك، الله يجيب الرزق. 1000 درهم هذا 60، عطاوك 60، 3000 درهم اللي عطاوك. ها 6000 تبارك الله، 3000 درهم. انتم اللهم بارك. والبيع ديالو؟ البيع باغي فيه 3750 درهم. مازال هادشي غالي؟ لا يعني السوق فيه الرخا فيه الغلا، ما عرفتش شنو اخر اللي عندك. هذاك بشحال اللي حداه؟ هذاك اللي بتشد. الله يرحم لك الوالدين. شحال هذاك البيع؟ الا عطاوه 58000 ها يبيعوا هادو. شديو صافي هاد الجلال. الله يسخر لك، الله يسخر لك اخويا.